بتتزوقي كده ورايحه على فين يا نعيم؟ مانيش هعوق يا اني خليت الاستاذ طلعت يعمل لي صوره لعقد الشركه. خليه لما نبقى نفوت يوم على المحامي انا وانت يبقى يكتبه بمعرفته. شيخ توفيق. ايوه يا صبيه، عايزه حاجه؟ ما جبتش بور النهارده؟ تعالي يا نعيم، عايزه ايه؟ اصل امي بعافيه شويه ونفسها هفه على البور. ولا يا جلاجل، قوم تعالى شوف الصبيه عايزه ايه وهتقولها حالا. انت مين يا شاب؟ اني نعيم وبيدلعوني نعوم وساعات يا غريب. ما تتكلمي عدل يا بنت. انت مالك انت؟ اني بتكلم مع الشيخ توفيق. ايوه يا ريس. روح يا عبي وقتين بوري للشاب. حاضر. حرك قوام بسرعه، خليهم ثلاثه اولي ونقيهم بالوحده. ولو في حنشان خليه يحط لي حنشان. ما تبطلي على الصباح يا بنت. شايف يا شيخ توفيق؟ شايف؟ شايف كده؟ شايف كده يا زغلول؟ تعملوا دعايه حتى ما ازعل. اني ماشي يا شيخ توفيق. معلش يا شاب، امسحيها في يدي. خلاص يا شيخ توفيق. يا سيد الرجال، ما قلت لي ايش تاخد كام؟ لا والله ما يلزمني منه مليه محمى. تعيش لي يا شيخ توفيق، ما انحرمش منه. انت قلت لي اسمك ايه يا شاب؟ نعيم. نعيم يا شيخ توفيق، ما تنساش. ايوه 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 ايوه، نعيم نعومي. ساعات يقولوا لها يا غريبة وهي غريبة. غلط اللي انت عملتيه دي يا نعيمة. لازم احرق قلبه يا مصر. مش بيجري ورا بنت العايق؟ يا بنتي يا حبيبتي ارمي ورا ظهري، من فاتنا نفوت. بس يا ام يا عشرة يوم ولا سامي. طيب ايه رأيك بقى في اللي يجوزك احسن منه؟ الحكاية مش احسن واوحش، هي بيع وشروة. استني بس، خدي كلامي للاخر. انت عارفة المزهري ليهم ابن بيشتغل في المصنع بتاع حلوة، عنده وظيفته وشقته، ايه ضفره برقاب الزغلول. أنا مش خارجة من البلد يوم، مانيش متجوزة إلا فيه. زغلول ما جاش النهارده قال يا جلاجل؟ اجي يا ريس وسأل عليك وراح الملاح. طب اقعد. اقعد يا ريس. طب والشغل؟ اقعد، ما انت طول عمرك بتشتغل زي الحمار، خدته يعني. على رأيك. قول لي يا جلاجل، أنا شكلي كده يعني انت كام سنه يعني؟ الله، ولازمته ايه السؤال ده يا ريس؟ قول لي بس يا جلاجل، قول ما تنكسفش. يدي 40 45 بالكتير. مش فاهمني ايه الحكايه يا ريس. ايوه يعني فكرك انا يعني لسه فيا الربا. الله اكبر، دي انت فيك صحه تجر ساقي لا مؤاخذه. ايه تجر ساقي؟ طب قوم قوم جاتك ليه بقى فزك؟ قوم فز. قول انا مؤاخذه يا ريس. قال الولد اساله بيقول لي في فيك صحه تجر يا مش عارف. شر عليك من الخطة يا نعيمة، إن شاء الله يكرهوكي. كويس إنك جيت، ده أنا كنت جايالك.
بس رجليا واحمي قلت اغسلهم. سلامته الف سلامه ليه. تسلم لي وتعيش. ما تقول وراك مش قادر. انا عيبي رجليا مش مطوعات ده هو. طب امسك. ليله امبارح امي اتشكلت معايا وقالت لي اني لازم ادفع لك ثمن السمك. سمك؟ السمك ايه اللي هاخد ثمنه؟ رجع رجع فلوسك رجعيهم. بتعمل ايه يا راجل؟ خدي فلوسك وسيبيلي المنديل. هتعمل ايه بالمنديل؟ مالكيش صالح انت؟ ما انتش خايف مراتك تشوفه تقول لك بتاع مين ده؟ مفيش مخلوق غيري هيشوفه. انا هشيله من حباب عيني. ده فيه ريحتك يا نعيم. ولك عين تيجي لحد هنا وتتكلم؟ ماجيش ليه؟ انت مش بنت عمي؟ دلوقتي بس اللي افتكرت اني بنت عمك؟ ولما مرمطتني في البلد ورميتني رميه الكلاب ما كنتش بنت عمك؟ لما خليت سرت على لسان اللي يسوى واللي ما يسواش ما كنتش بنت عمك؟ اتفضل من هنا. انت مالكش دعوه بيا خالص. اتجوز اللي عايز اتجوزه. بلاش عندي يا نعيم هتيجي على دماغك انت. مالكش طلع بيا خالص. ده العيق من دور ابوكي. راجل مال وهدومه احسن راجل في البلد. الراجل ما يعيبوش الا جيب. ولا انت ليك راي تاني يا زغلول؟ اسمعي يا مرات عمي الموضوع ده لو حصل والله العظيم نكون مصورينكم في قتيل. اما مالكش حق يا زغلول. هو انت لا ترحم ولا تخلي رحمه ربنا تنزل؟ انا خارجه يا عمي. استني يا عمي كده. انت مالكش كلام عليا. لا انت ابويا ولا اخويا ولا انت جوزي. انت حيالله كنت ابن عم. تعالي اهو هات ايدك عشان ما تبليش عنك انت تعرفي عايق. الله زغلول. وين زغلول؟ زغلول انت واقف هنا يا زغلول. انت جننت يا ولد يا زغلول. يا جلاجل ولا يا جلاجل يا مروان انت ولد. تعالي يا نعيم. أنا بعرف أنزل لوحدي. نعم. نعم الله عليك يا بنت عمي. عاوز مني إيه يا زغلول؟ أنا فاهم الملعوب اللي بتلعبيه بت. لكن ده بعدك. مش هتتجوزي العيق لما تشوفي حالة متودنك. وانت مالك ومالي؟ انت فاهم ان دي مرجلة انك تستفرد بي في حتة موضوع زي دي؟ مش هخليكي تنفعي لا طبلة ولا طار عشان لا تتجوزي توفيق ولا غيره. زغلول ما تبعدي عني يا بنت الناس. الله يخرب بيت ابوكي على بيت العايق على بيت الفلوس في ساعة واحدة.
خلاص خلاص ما بعيطيش. عايز تعمل فيا ايه اكتر من اللي عملت في زغلول؟ ما كفاكش الفضيحة اللي فضحتها لي قبل كده؟ انت ما كنتش ابن عمي ومن دمي. ما انت عايزة تبوظيلي مشروعي. ومشروعي كمان يا زغلول. قومي قومي عشان اروحك. بعدين زمان العايق عامل فضيحة في البلد كله. ده لو جاب سيرتك بحاجة وحشة لكل حشة رقبته حش. Thank you.